بعد اختيار الزوج المناسب، الخطوة الثانية وهي اختيار القفص والعش المناسب لطيورك. في التربية الفردية لا يمكن أن تحدث أي شجارات بين الأزواج أو إزعاج من طيور أخرى، وهي أيضا تسهل التحكم بالأزواج والمراقبة الجيدة، وأيضا تحديد الناتج منها إذا كنت ترغب في إنتاج طفرات معينة. قفص التفريخ يجب أن يكون طوله على الأقل 60 سنتيمتر. بالنسبة للارتفاع والعرض فذلك ليس مهم، المهم هو طول القفص، لأن هذا الزوج سوف يظل في القفص لمدة طويلة تتراوح حتى 6 أشهر. في هذه الفترة يجب توفير المساحة الكافية لهذا الزوج الطيران وإحساسهم براحة وحرية داخل قفصهم. غير هذا قفص التفريخ يجب توفير قفص آخر موازن لهذا القفص، لأنه عند خروج الفروخ أو بعد فطامهم أيضا يجب أن تقوم بفصلهم في قفص آخر، لذلك يجب أن توفر قفص مسبقا قبل بدء التفريخ. وأيضا يمكن أن تحدث مشاكل بين الزوج، لذلك يجب أن يكون متوفر لديك قفص موازن للأقفاص التفريخ. إذا لم تكن الغرفة التي بها الطيور تتعرض لأشعة الشمس مباشرة على الأقل أو على الأكثر نصف ساعة في اليوم، فيمكنك أن توفر مصابيح معوضة لأشعة الشمس. يجب أن تضع القفص في مكان هادئ وليس به حركة كثيفة، وأيضا درجة حرارة الغرفة يجب أن تكون على الأقل 18 درجة حرارة وعلى الأكثر 26. إذا لاحظت أن طيورك تقوم بوضع مواد تعشيش في المأكلات فيجب عليك القيام بتغيير المأكلات إلى مأكلات صغيرة ومغلقة. وأيضا مجتمعين من حجمين مختلفين، مشربية لكل قفص، عدم الصبيط وحجر الكلس، اختيار عش مناسب لطيور الزبرافينش أمر محير، وفي بعض الأحيان يمكن أن يشكل بعض المشاكل عند بعض الأزواج، لأن بعضهم لا يقبل إلا بنوعية الأعشاش التي استعملها آباؤهم، أما هناك بعض الأزواج لا يشكل ذلك لها أي مشكل، ويمكن أن تفرخ في أي نوعية من الأعشاش متوفر لها، وهذا سوف أتحدث عنه في مقطع منفصل آخر. هذا النوع من الأعشاش متداول بسبب ثمنه الرخيص، وأن بعض الأفكار المتداولة عند بائع الطيور أن الزبرافينش لا تفرخ إلا في هذا النوع من الأعشاش، وتلك فكرة خاطئة. فهذا العش مصنوع فقط لمحاكاة نوعية الأعشاش التي يقوم الزبرافينش ببنائها في الطبيعة، لكن مخاطر هذا النوع من الأعشاش أنه يمكن أن تنحصر أظافر الطيور داخله، فيشكل ذلك مخاطر كثيرة حتى لدرجة فقدان إصبع طائر. وهذا النوع من الصعب تطهيره من غزو الفاش أو الحشرات الأخرى، وأيضا من الصعب تنظيفه إذا اتسخ، ولا يمكن استعماله لمرات عديدة. بالنسبة للأعشاش الخشبية هي أيضا متوفرة بكثرة وبأحجام ومميزات مختلفة،
لكن مشكل هذا النوع من الأعشاش وهو الغزو الفاش، وأيضا غزو الحشرات الأخرى، لذلك لم أقم باستعماله. لكن هذا النوع الأخير من الأعشاش هو الأعشاش البلاستيكية، وهو يأتي على أحجام مختلفة، لكنني فضلت هذا الحجم الطويل لأن به هذه الرؤوس مثبتة في العش، ويمكن تثبيتها وتعليقها على أبواب الأقفاص بسهولة ولا تنكسر. وأيضا مميزة الأخرى وهي هذه البوابة العلوية التي تسهل مراقبة الطيور والتحكم فيهم، وأيضا بهذه الشقوق السفلية التي توفر تهوية بسيطة، يمكن أن نقول ذلك. لذلك دائما ما أفضل وأنصح المربين الآخرين باستعمال هذا النوع من الأعشاش للفنش.